سلام سلام الزين، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح. مرحبا بكم sur ma chaîne YouTube. على بالي عندي 4 jours ما حطيت لكم حتى vidéo، mais راني وليت وجبت لكم فيديو بزاف شابه، منها تحبيسه، منها عرس، منها تدو des idées وتحضروا عرس في بلاد قبائل. شوفوا هاد la vidéo درت لها ال montage plusieurs fois، عياتني بزاف parce que فيها بزاف خدمه، donc ان شاء الله تقدروا تعبي وتدعموني كيما يلزم الحال باش نكثر لكم هاد ال genre تاع les vidéos، parce que على بالي بلي تحبوا تسهاو et tout. L'essentiel، كان عندنا عرس، كنا معروضين العرس برا Alger، donc انا algéroise، ce qui fait هنا كنا الجمعة قلعنا عزوج غير، العرس كان راح يبدا 3، كنا لحقنا لولاية البويره على 3:10، donc لحقنا vraiment بكري، الطريق كانت فارغة حاله. L'essentiel، قلت لكم باللي عرس تاع البويره بزاف هايلين بزاف، يعني spécial. نتمنى لكم تحضروا عرس في ولاية البويره، واحد العوايد ما تصيبهمش بلايص واحد اخرين. Donc voilà، هنا وريت لكم شوية الطريق، شوية المناظر. هذه هي l'autoroute اللي تدي لسطيف، تدي لتيزي، تدي لبجايه، واحد المناظر بزاف شابين. وهنايا رانا داخلين ال tunnel، بزاف تانيك الشباب في الظلمه. شوفوا في هذا الفيديو ما راحش نركز لكم على واش لبست واش حضرت كامل، على بالي كامل تعرفوا تحضروا لوحديكم، ماشي انا اللي نجي نوري لكم وتجو كاع شابين، بالك شابين على العروسة كاع. L'essentiel، قلت لكم العرس هذا كان تاع la famille، vraiment on a profité، تلاقينا بفاميلتنا اللي ما نتلاقاوش بهم لو كان ما تكونش مناسبه. وانا الله يبارك فاميلتي بزاف كبيرة، يجدكم كل عرس نتعرف على عباد جدد والله العظيم. L'essentiel، في الطريق كلينا mille-feuille parce que كنا ما فطرناش وجعنا، على بالكم ما نوضو بكري ما نفطرو بكري. وهنايا انا لحقنا لهذيك ال salle des fêtes اللي c'est la première fois في حياتي نحضر فيها عرس. اذا كم حابين نهضر لكم عليها قولوا لي، sûrement بالك كاين بناتي من ولاية البويره يحوسوا على salle des fêtes ولا. L'essentiel، صورت لكم هنايا ال salle des fêtes من برا، وتانيك صورت لكم الدخلة تاعها تانيك كيفاش دايره. شوفوا ما قدرتش نصور لكم الداخل كلش كلش parce que كان الغاشي. المهم هاد ال salle des fêtes هادي مليحة للناس اللي ما عندهمش بزاف غاشي ولا ما حبوش يعرضوا بزاف، ترفد mais ما ترفدش بزاف، donc الناس اللي ما عندهمش الغاشي توالمهم. وهاد ال salle des fêtes بزاف شابه من برا، فيها genre un petit jardin هنايا، وفيها وين تصدر العروسة داخل، يعني هذيك la salle des fêtes، وكاين وين تشربوا قهوة وحدها، يعني واحد la décoration بزاف شابه، بزاف بزاف هايلة. هاد ال salle des fêtes عجبتني، même زعما كي تصدر العروسة حيجوا les vidéos تاعها وتصورها شابين. هنا كانت مع العشية شوية، كنا استقهوينا كامل، سلمنا على la famille، راكم تعرفوا كان واحد الاجواء عائلية بزاف شابين. ما صورت لكمش، على بالكم ما نقدرش نصور لكم الناس، même كي كنا نستقهواو ما قدرتش نصور لكم parce que كان الغاشي وراكم تعرفوا، donc c'était pas possible. وهاي ليك هاد la piscine. ودوك جينا للعشاء. شوفوا العشاء كان بزاف بنين. حنا في ولاية البويره en général يديروا الطعام بزبيب مع sauce rouge، مرقه حمراء مع شوربه، وكاين اللي يدير banane، كاين اللي يدير jus، كاين اللي يدير غازوز. اليوم حطونا غازوز، banane، شوربة باللحم مع الطعام بالزبيب اللي كان بزاف بنين. وحنا اللحم نديروه في papier aluminium، يعني ما يحطوش هكاك برك في الطباسه. وكاين اللي يزيد الفلفل، كاين اللي يزيد la salade، المهم كل واحد ومقدورو. الماكلة كانت بزاف بنينه. شوفوا الطعام تاع البويره بزاف بنين. دوك تقولوا لي كاع طعام العراس بنين، نقول لكم تاع البويره ولا غير il est spécial. انا على كل حال نحبو غير هو. شوفوا دوكا راني نصور راني متشهيه نزيد ناكل. هنا كنا تعشينا هكا مع la famille، ضحكنا وقصرنا، وهذه مع العشية كامل واحد الحال شحال شباب، والبحري ni climatiseur ni والو. هي شوفوا صح البويره سخونة في الصيف، mais العشية واحد الحال بزاف شباب. هنا سمحوا لي l'image راهي floue parce que كان الغاشي، ما كاش كيفاش نجيبهم في la vidéo تاعي. المهم هنا في السهرة شوفوا البنات، العرس كان une après-midi، كنا لحقنا ل salle des fêtes 3، 3:10، العرس كان بدا 3، لحقنا في الوقت. قلت لكم فطرنا، تقهوينا، تعشينا. Après هنا في السهرة شوفوا داروا لاتاي، داروا هذيك la petite boîte اللي فيها اللوز، pistache، كاوكاو، جوز، يعني كانت بزاف شابه، مع مقروط، مع واحد الحلوة في هذيك la boîte. وهنا هاي ليك العروسة تصدرت البنات، الله الله، لبست trois robes kabyles، deux robes kabyles تاع البويره مع robe kabyle اللي تعرفوها كامل تاع الفوطه. وهنا وريت لكم les boîtes كامل، وهذه هاد التوزيعات اللي مدتهم العروسة مع الاخر، بزاف شابين، بزاف عجبوني، بزاف cute. شوفوا موالفه نشوف توزيعات وما يعجبونيش، mais هاد الموديل هذا بزاف شباب، عجبني بزاف، mignon، même temps نقدر نخبيه، انا نحب نخبي هادو الصوالح. المهم واش فيها داخل؟ زوج حبات dragées. العرايس ادوا les idées دو، يعني صورت لكم باش تدو des idées. قلت لكم داخل فيها زوج حبات dragées محشيين بالشوكولا، فيها حبه شوكولا تاع مومنت مع بوقاله. انا طحت لي واحد البوقاله، واش نحكي لكم، مقولة ماشي بوقاله. l'essentiel كلشي كان شباب، كلشي كان في بلاصتو، كلشي كان بالطبع، الله يبارك. ربي يهني العروسة وربي يفرحها في حياتها. donc زدت فتحت لكم même هنا البواطه باش تشوفوا البنات، يعني شاركت معكم كلش، on dirait راكم معايا. البنات انا كليت كلش نهار لتما، يعني كليت لتما بلا تجوزت. يا اختي انا نحب ن profiter، ما نحبش نروح نقطع في الناس وندير ال politique والنميمة وماكله مالحة ومسوسه. ومنا هنا وريت لكم كنا مولين في الليل، وعاودت وريت لكم هاد التوزيعه هكا في الضو باش تبان لكم مليح. voilà البنات، هذه هي la vidéo تاع نهار اليوم. ما تنساوش تدعموني، j'aime، commentaire وتبارطاجيو. قلت لكم voilà البنات، هذيك الملايه ولا العباية اللي كنت لابستها كانت جداتي الله يرحمها، ترحموا عليها. المهم هنا كان خلاص العرس وكنا مولين للدار. donc هذه هي la vidéo تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم وتكونوا نحيتوا على خاطركم. تهلاو في روحتكم، سلام.